بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو. سبحان الله. لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله سبحان الله. فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله. سبحان الله. ما شاء الله. الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. سبحان الله. صدق